بعد بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهارده هنعمل مع بعض إن شاء الله كباب حلة زي ما قال الكتاب، بس الكتاب القديم بطريقة أمهاتنا، بالطريقة التقليدية البسيطة اللذيذة اللي تطلع لك حتة اللحمة الدايبة، والصوص ده تخلصي عليه يجي 10 رغيفة لوحدك. ممكن تقعدي تاكلي في الصوص وتأجلي اللحمة لبعدين. طريقة التسوية، النار، كل حاجة تخص الطريقة السهلة البسيطة اللي مفيهاش أي مكونات خالص دي تعتمد كلها على الطريقة فقط لا غير. هنبدأ مع بعض ونشوفها إن شاء الله بإذن الله بالتفصيل. يلا بينا نبدأ، يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط في طاسة على النار معلقتين كبار زيت على معلقتين كبار سمنة أو زبدة يسخنوا، وبعدين هنحط لهم بصل متقطع جوانح أو شرايح زي ما احنا شايفين. البصل كميته قد إيه؟ البصل قد اللحمة، يعني نص كيلو لحمة يبقى نص كيلو بصل، كيلو لحمة يبقى كيلو بصل. ليه؟ بيديله التسكيرة الحلوة، هيدوب مش هيبقى باين، بس هيعمل صوص يا جماعة خطير. دي بطريقة أمهاتنا. تمام؟ يبقى البصل على قد اللحمة. هنحط البصل بتاعنا كده ونشوحه يا دوبك ياخد لون أصفر خفيف. خد لون أصفر خفيف، هنطلعه من الطاسة على جنب. احنا عملنا ايه؟ خدنا تسكيرته، خدنا طعمه اللذيذ في الزبدة والزيت او السمنة والزيت، وتمام شكرا. نحطه في طبق على جنب دلوقتي، لما نعوزه هناخده. هنضيف بقى مادة دهنية تانية يا دوبك معلقة كده ولا حاجة، علشان البصل برضو خد معظم المادة الدهنية اللي كانت في الطاسة. وعلي بقى النار، علي بقى النار لحد ما اقولك وطيها تاني. تمام؟ يبقى علي النار وانزلي بقى باللحمه بتاعتك، تاخد صدمه، وخليكي معايا على النار عاليه لحد ما اقول لك وطيها، توطيها. اوكي. هنحط بقى اللحمه بتاعتنا. اللحمه يا هانو هنعملها ازاي؟ صغيره كبيره زي ما انت عايزه يا حبيبه قلبي. كل ما تبقى صغيره كل ما تستوي اسرع. تمام؟ لكن لو عايزاها كبيره مش هتقول لا، هتستوي. تمام؟ فبراحتك التقطيعه. طيب المده يا جماعه، افرض انت جايبه حته بتستوي على طول، فممكن من الحركه اللي هعملها هتشوفوا معايا، بس خليكم معايا في الفيديو تعرفوا قصدي ايه. هتستوي عليها من غير ما تضيفي ميه. ايوه، من غير ما تضيفي ميه. وممكن تحتاجي الميه زي ما انا هعمل معاكي دلوقتي بالتفصيل. خليكي بس معايا وتفهمي كل حاجه. المهم حطينا اللحمه على نار عاليه، ونجيب بقى كده رشه فلفل اسمر، فلفل اسمر فقط لا غير مع تشويح اللحمه، وهنقلبها. لازم النار تكون عاليه، علشان بصوا اللون ده، اللون الرمادي ده، دي كده معناها ان ايه؟ اللحمه اتقفلت وتفضل طريه معانا، يعني تحتفظ بميتها جواها وما تنشفش من جوه. تيجي تقطعي اللحمه تلاقيها طريه حتى بعد ما استوت كل المده دي على النار. تمام؟ هنقلب بقى كده يا دوبك اللحمه مع الفلفل الاسمر، ونقلب كويس ونخليها على النار العاليه لحد ما كلها تتقفل، تاخد اللون الحلو اللي احنا عايزينه يفضل معانا للاخر. اوكي، شوفي بقى اللون اللي انت عايزاه، وخليكي تقلبي لحد ايه ما اللحمه بتاعتك تاخده اللون اللي هتوصل له. هنا هنخليها بيها ازاي؟ نشوف مع بعض ان شاء الله. يعني اللون اللي انت عايزاه يبقى في كباب الحله. شفتوا اللون في اول الفيديو، لون اللحمه في الطبق؟ هو ده اللي انا هعمله من دلوقتي. تمام يا حبيبتي؟ ممكن طبعا تقطعيها صغير او اكبر من كده براحتك، حاجه ترجع لك، مش هتاثر في حاجه في الوصفه بتاعتنا. بصوا اللون ده، شايفين اللون ده انا عايزه اللحمه كلها تبقى زيه. انا بحب اللون ده قوي في اللحمه. اهي متهيألي كده خلاص خدت اللون ايه اللي انا عايزاه. هنعمل ايه بقى؟ هننزل بالبصل، كله على نار عاليه الى الان. البصل ده كله هيدوب، هنشوف ازاي دلوقتي. يبقى عباره عن صوص
عشان كده بنعمل قد اللحمه بصل، وهو اللي يدي اللحمه التسكيره الجميله بتاعتها. هنحط كمان ايه؟ هنحط ايه؟ هننزل بفصين توم متقطعين زي ما احنا شايفين، متقطعين اهو، متقطعين بالسكينه عادي خالص. وهنقلب يا دوبك نشم ريحه الثوم. ملاحظين ايه؟ كل ده على نار عاليه جدا، على اعلى درجه نار موجوده عندك على البوتاجاز. تمام. يا دوبك نشم ريحه الثوم، وبعدين خليكم معايا من اعلى نار نقلتها لاقل نار، النار بتاعت القهوه. عارفين الرز ما بنحطش عليه خالص، هي كده، وهنقوم مغطيينها بس. هنسيبها بقى شويه وهنشوف هنكمل ازاي كباب الحله بتاعنا. نشوفها بعد ربع ساعه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا نار هاديه جدا، نار هاديه جدا، هتكمل كل سواها على النار الهاديه جدا. تمام. اهي بصوا، نار هاديه جدا عشان ما تلزقش. بتنزل ايه؟ ميتها. تمام. احط لها ايه بقى؟ المفروض كنت احط مع البصل والثوم، ساعه ما جيت رجعت البصل وحطيت كام فص ثوم نسيت احط دول قرنين فلفل. عايزين حامي او بارد براحتكم، يعني عايزين الفلفل حامي او بارد براحتكم. تمام. يعني ده بعد ربع ساعه على النار. هنغطيها تاني لان واضح ان هي لسه فيها ميتها. هنسيبها بميتها اهي، شايفين؟ خلاص نغطي عليها على نار هاديه وهقول لكم هكمل ازاي. ما حطيناش غير الفلفل الاسمر. دايما زوجي الشيف بيقول لي دايما يعني بيتضايق مني جدا لما باجي احط توابل فيقول لي التوابل دي بتبوظ الحاجه، بتضيع طعم الحاجه. فكباب الحله فلفل اسمر وتسيبوها تستوي، وهنشوف هنكمل ازاي. ده بعد ربع ساعه هنغطيها بقى تكمل والفلفل يطرى شويه فيها، وهنشوف هنكمل ازاي ان شاء الله. بعد النور حوالي نص ساعه بس على النار هاديه تستوي بالبخار. دي ميه البخار، ما ضفتلهاش اي ميه خالص ولا ملح. بصل، ثوم، لحمه فقط لا غير. ابصوا على نار هاديه جدا. تمام. لو مش نار هاديه جدا ابص لسه فيها ميه. بصوا بصوا حتى لو ضعيفه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي شايفين الميه دي اهي. تمام. هي بتستوي بالبخار ولسه محتفظه بلونها. هنعمل ايه؟ هنشوف حالا. هنحط عليهم 3 فصوص ثوم فريش قبل ما نضيف اضافتنا الاخيره ان شاء الله. كده اللي مش عايز ما يحطش، احنا بنحب الثوم في الاكل. وهنقلب ال3 فصوص ثوم على نار هاديه كده. كل ده من البخار، يعني هي كل ده تستوي من البخار على نار هاديه جدا. لو مش نار هاديه جدا هتلزق منك. اوكي خلاص كده بقى. حطينا فصين الثوم. هنعمل ايه؟ هنشوف حالا. عندنا ميه مغليه، هنجيب بس نعلي بقى سنه اللحمه لحد بس ما ايه، لحد ما نضيف الميه المغليه بتاعتنا. هنغطي اللحمه بالميه تغلي غلوه، ونرجع نوطي عليها خالص لحد ما اللحمه بتاعتنا تستوي. خليكم معايا خطوه خطوه. عليت النار، الميه بس تغلي. تمام. غليت، هنهدي تاني النار عليها وسيبيها تعيش مع نفسها. ما حطيناش ملح، ما حطيناش اي حاجه غير اللي احنا شفناه مع بعض من اول الفيديو.
هنوطي عليها النار خالص ونسيبها تستوي تماما بقى. خلاص اوكي. واسبيها تاني بقى على نار هاديه لحد ما تستوي تماما. خلاص حسب السوى اللي انت عايزاه. خلاص. ممكن تاخد منك ساعه زياده على النص ساعه اللي انا من وقتها ضفت ميه ليها، تاخد ساعه كمان. ممكن تاخد غير الميه دي، يعني افرضي لقيتيها عايزه تاني والميه دي خلاص شربتها على النار الهاديه، زودي ربع في ربع ميه مغليه مش ميه بارده يا حبيبه قلبي. تمام اهو زي ما احنا شايفين. فاضل حاجه واحده بسيطه وخلاص على كده. ودي بعد مرور ساعه، بعد مرور ساعه كمان، يعني كل اللي خدته ساعه ونص. ساعة ونص من وقت ايه؟ من وقت ما هديت عليها النار. هي كباب الحلة كده يا جماعة، التكنيك بتاعها كده انها تستوي على نار هادية علشان تطلع لك حتة لحمة دايبة مش مغلية. هتبقى غير يعني لو غليتيها وعلى نار عالية وبتاع تبقى مسلوقة. احنا عايزينها كباب حلة. تمام. وبصوا كمان البصل اختفى خلاص، مفيش بصل بقى. صوص خطير خطير خطير. فاضل حاجة واحدة، احنا ما حطيناش ملح. هنحطه ازاي؟ ربع كوبايه ميه مغليه وحطي فيها الملح اللي انت عايزه تحدقي بيه الكباب الحله بتاعك، ودوبيه كويس قوي قوي قوي، وحطي يلا على اللحمه بتاعتك وقلبي علشان الملح يتوزع كويس على كل اللحمه. تمام. 10 دقايق كمان على النار، برضو على النار هاديه. شكرا. ابتدي غرفي، اعملي مكرونه سباجيتي زي ما انا عملت مكرونه سباجيتي بصلصه حمراء خطيره ولذيذه جنبها. هما بيحبوا المكرونه جنب اي نوع لحمه. او رز بشعريه، دي حاجه ترجع لكم. الف هنا وشفا. يا رب تكون عجبتكم وصفتي النهارده. هتاكلي اطعم والذ صوص. طريقه على او طريقه من ضمن طرق امهاتنا الجميله اللي تسلم ايديهم ويرحمهم ويبارك في صحه الموجودين. اللهم امين يا رب العالمين. يا رب تكون عجبتكم الوصفه دي. ولو عايزين وصفه تاني من وصفات امهاتنا، وصفاتنا التقليديه الكلاسيكيه العاديه، تابعوا قناتي قناة عالم هانو أو هانو مود وورلد، وإن شاء الله بإذن الله توصلكم كل وصفاتي اللي بقدمها لكم. بس تنسوش اللايك وسبسكرايب إن شاء الله بإذن الله علشان يوصلكم كل جديد. بحبكم جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.